يا جماعه في ايه يا باشندي؟ ايه يا جماعه، ما تخلي بالكم تقولوا حاجه. الله، ايه شويه هواء؟ خلاص يا استاذ، هم عرفوا غلطتهم، هياخدوا بالهم. تفتكري يا فروحه هو ده المخرج بقى اللي هيكتشفك؟ ايوه ليه لا يعني، من ضربة التايجر وخبطه الحسنه. طب ايه بقى، ابتدي بالغنى ولا التمثيل ولا الرقص؟ الغنى يلا. عالبال يا عيني حبك على بالي، لو لام عليا قلبك ما يلوم وانا مال امي اسمع القرف ده. ايه يا باشندي؟ انت مين يا استاذه؟ انا فرح من معلش يا استاذ، ليه معايا انا؟ استاذ انا اسفه جدا، انا بحب حضرتك قوي. ايه بتحبيني ده؟ تعالي معايا جوه، مش هنا الكلام ده. معلش يا استاذ والله على اللي حصل بره ده، بس انا اصلي متحمسه قوي، وبعدين بحب الاجواء دي جدا، وكان عندي امل المخرج ممكن يكتشفني او حاجه. تمام. بص يا ستي، انا هعرفك بالمخرج.